حضارة الإغريق والأساطير اليونانية القديمة. كثيرا ما يحب الناس سماع القصص والحكايات، ويجدون في هذه القصص متعة كبيرة، ولكن مما لا شك فيه أن سماع قصة حقيقية سيكون أكثر تشويقا وأكثر متعة. وهذا بالضبط ما يحدث حين نفتح أبواب التاريخ ونستزيد من خبرات أسلافنا الذين خلفوا وراءهم حضارات عريقة تنم عن فكر وإبداع وتأمل وبراعة وفن وجمال وتدين. في هذا الفيديو سوف نرفع الستار عن واحدة من أهم وأعرق الحضارات في التاريخ، ألا وهي الحضارة اليونانية، والتي تعرف أيضا بالحضارة الإغريقية. سوف نتناول لمحة تاريخية عن أصل هذه الحضارة، كيف نشأت وكيف تكونت وكيف ازدهرت، كيف كانت الحياة في بلاد اليونان قديما، وما هي العلوم التي برع فيها اليونانيون والتي تعد تراثا عظيما لا يقدر بثمن. أين نشأت الحضارة الإغريقية؟ نشأت الحضارة الإغريقية في بلاد اليونان، وتتكون بلاد اليونان من شبه جزيرة اليونان وجزيرة كريت وجزر الكوكلاديس. اليونان هي عبارة عن شبه جزيرة كبيرة تتدلى من قارة أوروبا وتتوغل في البحر الأبيض المتوسط. هذا الموقع الجغرافي حباها بالاتصال مع الحضارة الفرعونية من الجنوب، والاتصال مع بعض المدن الفينيقية من جهة الشرق، مما ساعدها على تبادل الخبرات والثقافات مع الدول الأخرى، بالإضافة إلى تنشيط التجارة بينها وبين الدول المجاورة. اتسمت بلاد اليونان بالطبيعة الصخرية والتضاريس الصعبة، حيث تضم جبالا من الحجر الجيري قطعت طول البلاد وعرضها، كما تضم عددا من الأودية الضيقة وأنهارا قليلة سريعة الجريان بجانب العديد من الجزر. هذه الطبيعة الصخرية كانت سببا رئيسيا في تفرقة بلاد اليونان لعدة مدن، كل مدينة تنفصل عن غيرها من المدن، كما اختلفت ثقافة المدن عن بعضها، مما أدى لنشأة نظام سياسي عرف باسم المدينة الدولة، أي أن كل مدينة تعد دولة مستقلة بذاتها. تشابهت اليونان مع دول حوض البحر الأبيض المتوسط في حالة المناخ، حيث يتميز مناخ اليونان بالحرارة صيفا والدفء شتاء، مما ساعد على تشابه طباع سكان اليونان مع دول البحر الأبيض المتوسط مثل مصر وإيطاليا وسوريا. الحضارات اليونانية القديمة. علينا أن ندرك كيف تكونت حضارة اليونان، فقد تكونت الحضارة اليونانية من عدة حضارات قديمة، نظرا لتفرقة المدن عن بعضها، خاصة في بداية تكوين حضارة اليونان. أولاً، حضارة الكوكلاديس. تعد حضارة الكوكلاديس هي أقدم صور الحضارة اليونانية على الإطلاق، حيث امتدت منذ عام 3000 إلى عام 1100 قبل الميلاد. وقد نشأت هذه الحضارة في جزر الكوكلاديس التي تقع جنوب شرق شبه جزيرة اليونان. يطلق على هذه الحضارة أيضاً اسم حضارة جزر بحر إيجا، وسميت بهذا الاسم نسبة إلى المكان الذي نشأت فيه، فهي عبارة عن مجموعة من الجزر تقع وسط البحر الإيجي. من أشهر جزر الكوكلاديس جزيرة ناكسوس وثيرا وديلوس وجزيرة كيرنوس. يقسم العلماء حضارة الكوكلاديس إلى 3 أقسام: العصر الكوكلادي القديم من عام 2000 حتى عام 3000 قبل الميلاد، العصر الكوكلادي الوسيط من عام 1700 حتى عام 2000 قبل الميلاد، العصر الكوكلادي الحديث من عام 1100 حتى عام 1700 قبل الميلاد. اشتهرت حضارة الكوكلاديس بانتشار استخدام المعادن والتبادل التجاري الدائم مع غيرها من الجزر اليونانية مثل جزيرة كريت وجزيرة قبرص.
كما اشتهرت بالأواني الفخارية المزخرفة والتماثيل الحجرية والمباني والمنازل التي صنعت من أحجار متراصة فوق بعضها البعض، في حين كانت القبور عبارة عن صناديق من الأحجار أو عبارة عن لحود كبيرة منبسطة. يعتبر المؤرخون أن الفترة الأصلية من الحضارة الكوكلادية قد انتهت بانتهاء العصر الكوكلادي القديم، حيث خضعت جزر الكوكلاديس خلال العصرين الكوكلادي الوسيط والحديث للتأثيرات الخارجية. فمثلا نجد التأثيرات الكريتية واضحة خلال العصر الكوكلادي الوسيط، ويتضح ذلك في أسلوب الزخرفة الكريتية من نباتات وطيور. أما في العصر الكوكلادي الحديث فقد خضعت هذه الجزر للتأثيرات الموكينية، كما تعرضت خلال القرون المتأخرة لتأثيرات إفريقية، فيما عدا بعض الجزر مثل جزيرة كيملوس وجزيرة ثيرا التي قام الدوريون بغزوها في القرن العاشر قبل الميلاد. ثانياً، الحضارة المينوية في جزيرة كريت. امتدت الحضارة المينوية منذ عام 3000 إلى عام 1100 قبل الميلاد، ونشأت هذه الحضارة في جزيرة كريت. اتسمت الحضارة المينوية بارتباطها بالحضارة المصرية القديمة وتأثرها الشديد بها، الأمر الذي جعل الكثير من العلماء يعتقدون بأن الحضارة المينوية هي عبارة عن فرع من فروع الحضارة المصرية القديمة. سميت الحضارة المينوية أو المينوسية بهذا الاسم نظراً لأن كل ملوك هذه الحضارة كان يطلق عليهم لقب مينوس، تماماً كما كان في الحضارة الفرعونية، حيث كان يطلق على ملك مصر لقب فرعون. اشتهرت الحضارة المينوية بالتعدين واستخراج المعادن، وذلك في العصر المينوسي الأول، حيث كان المينويون يجلبون المعادن من بعض المناطق في جزيرة كريت وأخرى في جزيرة قبرص. كما عمل المينوسيون بالتجارة مع الدول الأخرى خاصة مصر وما يجاورها من الدول، بالإضافة للعمل بالملاحة البحرية. في الألف الثاني قبل الميلاد برزت حضارة أو سلالة جديدة عرفت بالعصر المينوسي المتوسط، وحينها أصاب المدن موجة عارمة من الازدهار ورفاهية العيش وتشييد المعابد والقصور الفخمة. لكن في القرن السابع عشر قبل الميلاد توالت الغزوات والحروب من الخارج والكوارث الطبيعية والهزات الأرضية من الداخل، والتي أدت لخراب وتدمير الكثير من العمران الرائع. لكن لحسن الحظ نجح المينوسيون بعد ذلك في النهوض بحضارتهم من جديد، وأعقبت ذلك فترة ازدهار متجدد وتوسع في العمران، وذلك في العصر المينوسي المتأخر، حيث شيدت القصور والأبراج والأسوار، كما فرضت كنوسوس سيطرتها على الجزء الأعظم من جزيرة كريت، وأصبحت بذلك من أهم المدن المينوسية. امتدت شبكة تجارة المينوسيين مع العديد من الحضارات المجاورة لها في كل من مصر واليونان وقبرص وبلاد الرافدين. وتم العثور على الكثير من المخلفات الأثرية التي خلفتها الحضارة الكريتية لنا، والتي توضح مدى تطور هذه الحضارة وارتباطها الشديد بالحضارة المصرية القديمة. ومن أهم الآثار التي خلفتها هذه الحضارة هو قصر كنوسوس عاصمة جزيرة كريت، الذي يضم ساحة كبيرة تقوم على جوانبها مبان من 3 أو 4 طوابق، والدرج الحجري الواسع. كما اشتملت هذه المباني على عدد كبير من الحجرات والمخازن ومكاتب تصريف أمور الدولة ومراكز الحراسة ومعاصر الخمر ومساكن للخدم ومعبد ومسرح وقصر ذو حديقة كبيرة. هذا القصر الذي شهد تأثرا كبيرا بالحضارة المصرية القديمة، حيث صمم القصر بطريقة هندسية دقيقة تعتمد على أن من يدخله لا يستطيع الخروج منه، كما لو كان متاهة، متأثرا في ذلك بقصر التيه أو ما يعرف بقصر اللابيرانث الموجود بالفيوم بمصر، والذي شيد في عصر الدولة الوسطى. ذاع صيت الكريتيين في عدد من الفنون المختلفة في العالم القديم، ومن أهم هذه الفنون هو فن الرسم على الحوائط أو ما يعرف بفن الفريسكو،
حيث قام الفنان الكريتي بزخرفة الجدران بالألوان، وهي ما تزال مبللة وجديدة الطلاء، ومن ثم ينفذ اللون إلى الطلاء بحيث يكون اللون والطلاء ككيان واحد. وقد انتشر هذا الفن في كافة المباني بجزيرة كريت، والذي ساعد على نقل الحضارة الكريتية لنا. بالإضافة إلى صناعة الفخار التي تميز بها أهل جزيرة كريت، فقد برع الكريتيون بصناعة الأواني الفخارية من مزهريات وأقداح الخمر والشاي والجرار، بجانب تماثيل الآلهة والحيوانات. بالرغم من مرور الحضارة الكريتية بعصور ازدهار مختلفة، إلا أن هناك عدة أسباب عملت على اختفاء الحضارة المينوسية، مثل الغزوات والهجمات المتتالية من قبل الحضارات المجاورة لها ومن قبل الميسينيين بالتحديد، بجانب تأخر وركود النشاط التجاري لها، وذلك بسبب تحطم الأسطول المينوسي أثناء الغزوات والهجمات عليها، مما جعل التجارة وجلب المواد الأساسية إلى الجزيرة أمرا في غاية الصعوبة. ومن ثم انهيار الحضارة الكريتية في أواخر القرن الثاني عشر قبل الميلاد. ثالثاً، حضارة طروادا. تقع طروادا بآسيا الصغرى بالقرب من مضيق الدردنيل، ضمن المنطقة التي ذكرت في إلياذة هوميروس باسم إليوس أو إليون، ثم اشتهرت بعد ذلك باسم تروي أو تراوس، وأحياناً طابويا. وتقع مدينة طروادا في إقليم ميسيا الذي يقع بشمال غرب شبه جزيرة آسيا الصغرى. اشتهرت حضارة طروادا بسبب ما ذكره هوميروس في الإلياذة، وقد بقيت مجهولة إلى أن اعتقد الناس أنها مجرد أسطورة، إلى أن جاء العالم الألماني شليمان الذي اكتشف آثار مدينة طروادا القديمة. تدل الآثار التي تم العثور عليها على درجة عالية من الرخاء الاقتصادي والازدهار، حيث تم العثور على منازل للعامة متلاصقة تم بناؤها من الأحجار، وتتمركز حول المنطقة السكنية للأسرة الحاكمة، والتي تم بناؤها على ربوة عالية، وتم إحاطتها بسور كبير، حيث يوجد داخل هذا السور بعض المباني الكبيرة التي تشبه القصور والمحصنة تحصينا شديدا، إلى جانب وجود بقايا أبراج كبيرة كانت تستخدم للحراسة ووجود المعابد. يبدو أن مثل هذه الحضارة كانت تتمتع بازدهار في الاقتصاد والقوة كذلك، وربما يكون من الصعب هدم حضارة بصلابة حضارة طروادا، لكن ما تم العثور عليه من آثار هذه الحضارة هو مجرد بقايا للمباني والمدينة، وكأن هذه المدينة الفتية قد تعرضت لهجوم ساحق مما أدى لدمارها. ويحكي لنا هوميروس في إلياذته عن أسباب تدمير مدينة طروادا، ويرجع السبب في هلاك تلك المدينة هو أن باريس ابن ملك طروادا قد وقع بحب هيلين زوجة ملك إسبارتا، وحين علم ملك إسبارتا بهذا ثار وغضب وقرر الهجوم على مدينة طروادا، لكنها كانت مدينة قوية ومحصنة بشدة، مما جعل محاولات إسبارتا في دخول طروادا كلها تبوء بالفشل. الأمر الذي دفع إسبارتا للتفكير بطريقة مختلفة كي يستطيعون الدخول للمدينة، فقد جمعت إسبارتا المدن اليونانية للهجوم على طروادا، وقاموا بحصار حول المدينة يقال أنه دام ل10 سنوات. وحينها صنع أهل إسبارتا تمثالا لحصان ضخم من الخشب يبلغ طوله 108 أمتار ويبلغ من الوزن 3 أطنان، واختبأ بداخله بعض الجنود، ثم قدموه لأهل طروادا على أنه هدية للصلح وفك الحصار. فرح أهل طروادا به كثيرا وأدخلوه المدينة، وفي الليل أثناء احتفال الطرواديين وسكرهم خرج الجنود من الحصان وفتحوا الأبواب لليونانيين الذين نهبوا المدينة ودمروها دون رحمة، ولم يبق من المدينة سوى أطلال لبعض المباني. وبالرغم من أن هذه الرواية مجرد أسطورة، إلا أن العثور على بقايا المباني أكد وجود مدينة طروادا بالفعل، لكن السبب الحقيقي وراء تدميرها هو أن مدينة طروادا كانت تقع على مضيق الدردنيل.
مما جعلها تتحكم في جميع خطوط التجارة في البحر الأسود، فلا تدخل أي بضائع إلى المدن اليونانية إلا عن طريق طروادة. ويعتقد بأن مدينة طروادة كانت تفرض الأموال على القوافل التجارية التي تمر من خلالها، وهذا يفسر سبب الازدهار الاقتصادي للمدينة. ولكن حين انضمت طروادة للحثيين الذين هم أعداء اليونانيين، أصبحت طروادة تشكل خطراً على المدن اليونانية، فاجتمعت المدن اليونانية لمحاربتها والهجوم عليها. رابعاً، الحضارة الموكينية. ظهرت الحضارة الموكينية منذ عام 3000 إلى 1100 قبل الميلاد، وقد أطلق على العصر الذي نشأت فيه هذه الحضارة العصر الهيلادي، أي العصر اليوناني القديم. سميت بالحضارة الموكينية نسبة إلى مدينة موكناي التي نشأت بها هذه الحضارة، وهي أحد أهم مدن شبه جزيرة اليونان. تميزت الحضارة الموكينية بتطور صناعة المعادن، وإن اقتصر استخدامها على الأسلحة وبعض الأدوات. من أهم الآثار التي خلفتها هذه الحضارة هي الأواني الفخارية ذات السطح اللامع واللون الرمادي. على الرغم من وجود بعض الأواني التي تميزت باللون الأحمر والأصفر تيمناً بالحضارة المينوية، ولعل أشهر ما خلفته الحضارة الموكينية هي المباني المتطورة، حيث خلفت الحضارة الموكينية الكثير من المباني والمعابد والقصور، والتي تنم عن براعة سكان مدينة موكناي في البناء وتحصين المدينة تحصيناً محكماً. كما تأثر الموكينيون بالحضارة الكريتية في زخرفة المباني وفن الرسم على الحوائط، واتبعوا نهج الكريتين في زخرفة المباني وفي صناعة الأواني الفخارية والحلي وتماثيل التيراكوتا، أي الطين المحروق. ولكن من الملاحظ أن الموكينيين بدأوا يميلون بعد ذلك للتبسيط في أشكال المباني، وهو ما يعتبر مقدمة للعصر الهندسي. مما سبق يتضح لنا أن الحضارات اليونانية القديمة قد نشأت في الألف الثالث قبل الميلاد، وقد مرت بعصور من الازدهار والتطور، وخلفت الكثير من الآثار العريقة والفريدة من نوعها، إلا أن أغلب هذه الحضارات قد انهارت في أواخر القرن الثاني عشر، وذلك بسبب تعرض اليونان لغزوات من قبل جماعات بربرية يطلق عليهم الدوريون، وهم عبارة عن شعوب همجية قادمة من أواسط آسيا، تماما مثل غزو الهكسوس لمصر. تلك الشعوب الهمجية التي تفتقر للثقافة والفكر ولم تكترث لمظاهر الحضارة، فكل ما كان يهمهم هو القتال وجمع الغنائم ونهب خيرات البلاد، مما أدى لتدمير معالم الحضارة اليونانية القديمة وانهيار تلك الحضارات في أواخر القرن الثاني عشر قبل الميلاد. إلا أن الحضارة اليونانية عادت من جديد وأخذت في الازدهار منذ القرن التاسع قبل الميلاد. ما هي الحضارة اليونانية؟ الحضارة اليونانية هي الفترة التي عقبت الحضارة الميسينية، والتي امتدت منذ عام 1200 قبل الميلاد إلى 223 قبل الميلاد، وانتهت بوفاة الإسكندر الأكبر. اتسمت الحضارة اليونانية بالازدهار في مختلف المجالات الفكرية والعلمية والفلسفية والسياسية، فقد خلفت الحضارة اليونانية تراثاً عظيماً للحضارة الغربية. العلوم التي برع فيها اليونانيون. الفلسفة. اشتق لفظ فلسفة من كلمة يونانية هي فيلوسوفيا، والتي تتكون من مقطعين. المقطع الأول فيلوسوف ويعني حب، والمقطع الثاني صوفيا ويعني الحكمة، أي أنها تعني حب الحكمة. فالفيلسوف وفقا لليونانيين القدماء هو الشخص الذي يحب الحكمة ويسعى للحصول على المعرفة الشاملة. تم تقسيم علم الفلسفة اليونانية القديمة إلى فترتين: فترة ما قبل سقراط وفترة ما بعد سقراط، نظراً لأهمية شخصية سقراط وغموضها في نفس الوقت. فقد أثر سقراط في فلسفة كل من أرسطو وأفلاطون
اللذين لاقت فلسفتهما أهمية كبيرة دامت لمدة تصل إلى 2500 سنة. اتسمت الحضارة اليونانية بوجود العديد من الفلاسفة، وقد كان لكل منهم أفكاره الفلسفية المميزة، وقد استطاع البعض منهم الموازنة بين أفكاره الفلسفية حول العلوم الطبيعية البدائية وبين التطبيق الأخلاقي للقيم الفلسفية. أهم فلاسفة اليونان: سقراط، أفلاطون، أرسطو، فيثاغورث، بارمينيدس. الفن: ظل الفن والنحت اليوناني فناً مؤثراً على مر العصور، وتم استنساخ الكثير من الأساليب التي استخدمت قديماً، كما أن كثيراً من الفن الشرقي الحالي هو في الأصل مستمد من الفن الإغريقي. وترجع أهمية الفن والمنحوتات اليونانية إلى كونها تعكس شكل الحياة اليونانية، بما فيها من أحداث وأبطال وآلهة وأساطير، واستخدام الفنان اليوناني العديد من المواد والأدوات في المنحوتات الإغريقية، مثل الرخام والأحجار المتنوعة والمتوافرة في اليونان، بالإضافة إلى استخدام الصلصال. لكن لسوء الحظ فإن معظم التماثيل التي صنعت من الصلصال قد دمرت، ومعظم التماثيل المتبقية تعود إلى أصل روماني. فقد تأثر الرومان كثيراً بالنحت اليوناني، وقاموا بنسخ العديد من المنحوتات اليونانية، مما أدى للحفاظ على الأساطير والقصص اليونانية القديمة. ومن الجدير بالذكر أن فن المنحوتات اليونانية تم تقسيمه إلى 7 فترات زمنية، وهي: الفن الميسيني، الفن شبه الميسيني، العصر المظلم، فن بروتو هندسي، الفن الهندسي، الفن المهجور، الفن الكلاسيكي، الفن الهيلنستي. ومن الملاحظ أن النحت اليوناني قد تطور وازدهر كثيراً، خاصة خلال الفترة الكلاسيكية، وذلك بسبب تطبيق مبادئ الرياضيات المتقدمة عند تصميم المنحوتات، مما ساهم في إبراز جماليتها ودقتها. أشهر المنحوتات اليونانية: تمثال الإسكندر الأكبر، وهو تمثال لحاكم وقائد عسكري. تمثال دين جاول، يصور هذا التمثال جروح المحارب وآلام لحظاته الأخيرة. تمثال بيبلوسكور، وهو تمثال لفتاة ترتدي شالاً بالياً. تمثال لاوكون وأبنائه، وهو تمثال يمثل قتل الأب لاوكون واثنين من أبنائه بسبب محاولتهم كشف حصان طروادة. تمثالا هارموديوس وأرسطوجيتون، وهما شخصان كانا يعتبران رمز الحرية والديمقراطية في أثينا. اللغة: اعتمدت الحضارة اليونانية في بدايتها على الأبجدية السامية للفينيقيين، والتي تتكون من 22 حرفاً مع وجود بعض الرموز التي تضيف الحركات للأحرف. تختلف الأبجدية اليونانية عن النصوص الخطية والهيروغليفية التي تسبقها، حيث أن كل رمز فيها يمثل حرفاً واحداً منفصلاً وليس مقطعاً لفظياً. كما أن اليونانيين قاموا بالتعديل على الأبجدية الفينيقية، فقاموا بإنشاء أحرف علة منفصلة، وقاموا بتغيير بعض الرموز، بالإضافة لجعل الأبجدية أكثر دقة من الناحية الصوتية. الأدب: يعتبر الأدب اليوناني القديم ذو أهمية كبيرة رغم قلة ما وصل منه إلى العصر الحالي، حيث اتسم الأدب اليوناني بجودته العالية، بالإضافة لكتابة جزء كبير من الأدب الغربي حتى منتصف القرن ال19 من قبل عدد من المؤلفين البارعين الذين نجحوا في التعبير عن التقاليد اليونانية القديمة. وقد تمت كتابة الأدب اليوناني بشكل مباشر أو عن طريق استخدام اللغة اللاتينية. تم تقسيم تاريخ الأدب اليوناني إلى 3 فترات أساسية، وهي: الأدب القديم، حيث استمر إلى نهاية القرن السادس قبل الميلاد. الأدب الكلاسيكي، وقد انتشر خلال القرنين الخامس قبل الميلاد والرابع قبل الميلاد. الأدب الهيلنستي والروماني اليوناني، والذي انتشر ابتداء من القرن الثالث قبل الميلاد. مظاهر الحياة في الحضارة اليونانية:
تم تقسيم المجتمع اليوناني القديم في أثينا إلى 4 طبقات أساسية، وهي: الطبقة العليا، وهم عبارة عن الأشخاص الذين ولدوا في مدينة أثينا والمسؤولون عن شؤون الحكم والفلسفة والتعليم. الطبقة الوسطى، والتي تمثل فئة التجار الذين يعملون بجد واجتهاد، ولا يشترط أن يكونوا من مواليد مدينة أثينا، وعلى الرغم من اعتبار أصحاب تلك الطبقة من الأحرار، إلا أنهم لم يحصلوا على نفس حقوق الأشخاص من ذوي الطبقة العليا. الطبقة الدنيا، هذه الطبقة تعلو طبقة العبيد بدرجة واحدة فقط، ومعظم أصحاب تلك الطبقة كانوا عبيدا في الأصل، ثم تم تحريرهم بسبب عملهم، كما أن حقوقهم لا ترقى لحقوق الطبقة الوسطى. طبقة العبيد، وهذه هي الطبقة المسؤولة عن القيام بالأعمال وخدمة ذوي الطبقات الأخرى، ولم تكن لهم أي حقوق أو سلطة. الزراعة في الحضارة اليونانية. اعتمدت الزراعة في اليونان قديما على زراعة الحبوب والزيوت والكروم، حيث تتم زراعة الحبوب لتلبية الاحتياجات الغذائية الأساسية، أما الكروم والزيوت فتعود أهميتها إلى دعم اقتصاد اليونان. تم إطلاق مصطلح سيتوس على جميع أنواع الحبوب مثل الشعير والقمح، وعلى الرغم من الأرباح التي كانت تحققها زراعة القمح نظرا لجودته ونكهته الجيدة ومواصفاته المناسبة للطهي مقارنة بالشعير، إلا أن زراعة القمح كانت أقل من زراعة الشعير بسبب حساسيته للتقلبات الجوية، فقد كان يزرع القمح عند توفر تربة جيدة ومناخ مناسب. لكن لم يحل القمح أبدا محل الشعير كمنتج أساسي، حيث كان الشعير يزرع على نطاق واسع بسبب تكيفه مع مناخ البحر الأبيض المتوسط والتربة غير الخصبة. لذلك كانت زراعة الشعير تعد أكثر أمانا، لأنها أكثر مقاومة للتقلبات المناخية. أما الزيتون فقد كان يعد من المنتجات اليونانية المقدسة والمهمة بسبب استخدامه كغذاء، إضافة إلى أهميته الاقتصادية في إنتاج الزيوت. التجارة في الحضارة اليونانية. أدت الزيادة السكانية في اليونان إلى زيادة احتياج الطعام، وكان من الصعب زراعة القمح بما يكفي لتغطية متطلبات الناس من الغذاء، نظراً لطبيعة بلاد اليونان الجبلية ومناخها غير المناسب لزراعة القمح. لذلك فقد تم الاستيلاء على مناطق ذات خصوبة أعلى، ولجأ الإغريق للتجارة البحرية للحصول على احتياجهم من القمح، ومن ثم ازدهرت التجارة وأصبحت ذات أهمية اقتصادية كبيرة لليونان، حيث تم إنتاج مواد أساسية في المناطق التي سيطرت عليها اليونان، وتم تحويلها لمنتجات نهائية في المدن اليونانية الكبرى. وتعتبر المنسوجات الصوفية أحد أهم المنتجات التي تم تصنيعها وتصديرها إلى خارج بلاد اليونان. قامت التجارة اليونانية بين الحضارة الإغريقية والحضارة المصرية ومدن الشرق الأدنى، كما اعتبرت صقلية مركزاً رئيسياً لاستيراد القمح من اليونان، وكان لمدينة بيرايوس الساحلية في أثينا دوراً مهماً في التجارة وتحقيق الربح الوفير. فوائد التجارة اليونانية. قيام حملات الإسكندر الأكبر التي ساهمت في تطوير التجارة برا وبحرا، حيث امتدت إلى الهند. اشتهر الكثير من فناني اليونان وذاع صيتهم وبراعتهم وتميز أعمالهم، مما أدى إلى زيادة الطلب على منتجاتهم الفنية، والتي من أهمها الأواني المصنوعة من الذهب والفضة والبرونز. ابتكار الأبجدية اليونانية من خلال التفاعل بين التجار. عرف الإغريق استخدام المقاييس والأوزان القياسية. بناء أساطيل بحرية كبيرة، وكان أكبر تلك الأساطيل هو أسطول أثينا. انتشار ثقافة المهرجانات والألعاب أثناء الحضارة اليونانية، فقد كانت المهرجانات إحدى الطقوس المقدسة في الحضارة اليونانية، وخصوصاً المهرجانات الدينية التي ارتبطت بعبادة الآلهة. وقد كانت المهرجانات تشمل العديد من الأنشطة، ومنها: أولاً، إقامة المسابقات الرياضية
وعلى رأسها دورة الألعاب الأولمبية التي أقيمت على شرف الإله زيوس، والتي اعتبرت أبرز النشاطات المقامة في المهرجانات على مدار ما يقرب من 12 قرناً. ثانياً، تقديم القرابين للآلهة. ثالثاً، مشاهدة المواكب في شوارع المدن. رابعاً، إنشاء المسابقات في الشعر والموسيقى والمسرح وألعاب القوى. العمارة في الحضارة اليونانية. قدمت الحضارة اليونانية نموذجاً رائعاً للمباني والمعمار، حيث تميزت بالجمال وقوة البنيان، فنجد أنها جذابة وملفتة للانتباه، وذلك بفضل براعة المهندسين المعماريين الإغريق في تصميم أرقى وأجمل المباني في العالم القديم، والتي أصبحت واحدة من أهم الطرز الرئيسية في البناء حتى وقتنا هذا. فنجد أن الطراز اليوناني القديم والجذاب متمثلا في تشييد المعابد والمسارح والملاعب، وكثيرا ما تأثر الفن الروماني بالفن اليوناني الجميل، إلا أن الفن الروماني كان يتسم بالأساسات القوية للهندسة المعمارية الكلاسيكية، مما ساعد في صمود هذه المباني الرومانية التي تحمل طرزا يونانية منذ عصر النهضة وحتى الوقت الحالي. الطرز المختلفة في البناء في الحضارة اليونانية القديمة. تعددت الطرز التي استخدمت في البناء والتشييد في الحضارة اليونانية قديما، ومن هذه الطرز المختلفة: المنازل. تنوعت المنازل في الحضارة اليونانية، وقد انقسمت إلى نوعين: أولا، منازل النوافير، وهي المنازل المخصصة لجمع المياه. ثانيا، المنازل الخاصة، وهي منازل تتكون من طابق أو طابقين، وتم الاعتماد في بنائها على الطوب الطيني في البداية دون الاعتماد على أي تصميم، ثم تطور بناء المنازل في القرن الخامس قبل الميلاد لتصبح مبان حجرية تضم جدرانا داخلية وخارجية من الجص. المعابد والخزائن، حيث يمكن اعتبار كل المعابد والخزائن حجر الأساس للأبنية في الحضارة اليونانية، فقد تم الاعتماد على هندسة تلك المباني في تصميم العديد من المباني في العالم الحديث، مثل المحاكم والمباني الحكومية. المسارح، حيث ترجع أقدم المسارح إلى أواخر القرن السادس قبل الميلاد، كما أن هناك العديد من المدرجات التي تعود إلى العصر البرونزي المينوي، والتي لم يقتصر استخدامها فقط على المسرح، بل أيضا شملت ممارسة الألعاب الرياضية. الملاعب، تم بناء الملاعب في بداية الأمر بالقرب من السدود، ثم تطورت عملية البناء والتصميم لتشمل بناء صفوف من الأحجار تشكل درجات رخامية مخصصة للجلوس عليها، يفصل بينها ممرات لتسهيل الوصول إليها. من أشهر الأبنية في الحضارة اليونانية القديمة معبد زيوس الأولمبي في أثينا، معبد هيرا في أولمبيا، البارثينون في الأكروبول، مسرح أوديون هيروديس في الأكروبول، معبد آرتيموس في كورفو. التعليم في الحضارة اليونانية. كان التعليم في الحضارة اليونانية يقتصر على الذكور فقط، ومحظور تماما على العبيد باستثناء مدينة سبارتا. أما في مدينة أثينا فقد كان الأطفال يتلقون تعليمهم في المنازل، فقد اهتم الإغريق كثيرا بالجانب الأخلاقي، بالإضافة لتعليم الأطفال القراءة والكتابة والحساب وحفظ الأشعار والرسم، وكان التعليم الابتدائي متاحا للجميع. أما بالنسبة للتعليم العالي فقد كانت فرص تلقي التعليم العالي لأبناء الطبقة العليا أفضل من غيرهم بسبب قدرتهم على تحمل تكاليفه، وفي المقابل لجأ أطفال الطبقات الفقيرة للعمل عوضا عن التعليم لعدم قدرتهم على تحمل النفقات، بينما اهتم أهل إسبارتا بتعليم كل من الرقص والموسيقى لتعزيز قدرة الجنود على المناورة وإثبات أنهم مقاتلون ذو احترافية عالية. كان الهدف الرئيسي للتعليم في الحضارة الإغريقية هو تطوير وتعزيز فكر وإمكانيات وقدرة الأفراد على خوض الحروب والحفاظ على سلامة الصحة، بالاهتمام بتدريبهم بدنياً، إيماناً من الإغريق بأهمية إعداد مواطنين صالحين.
قد تختلف المدن في الطريق المتبع لتعليم الأفراد، إلا أن الهدف الرئيسي للتعليم واحد في جميع المدن. فمثلا نجد مدينة أثينا قد تميزت بكونها مدينة تحرص على الديمقراطية، لذلك كانت تهدف إلى إعداد مواطنين صالحين على خلق حميد وذو قوة روحية وبدنية عالية. ونجد أن مدينة سبارتا ذات اهتمامات عسكرية، وقد انعكس ذلك الاهتمام على هدفها الأساسي، وهو إعداد مدافعين صالحين. الرياضيات والعلوم في الحضارة اليونانية القديمة. أحرزت الحضارة اليونانية إنجازات مهمة في الرياضيات والعلوم، ولا تزال تستخدم حتى هذا الوقت، مثل إنجازات أرخميدس صاحب نظرية أرخميدس في الفيزياء، أو ما يعرف بقانون الانغمار، الذي ينص على أنه إذا غمر جسم في سائل فإن السائل يدفع الجسم بقوة تساوي وزن السائل. اختراع لولب أرخميدس الذي يساعد على رفع الماء من الأنهار لاستخدامها في ري الحقول. تحريك الأجسام الثقيلة باستخدام البكرات والعتلات. إنجازات فيثاغورث صاحب نظرية فيثاغورث في الرياضيات للمثلث القائم الزاوية، والتي يعبر عنها بالرموز كالآتي: A مربع زائد B مربع يساوي C مربع. إنجازات إقليدس، حيث قدم إقليدس شروط وقواعد الهندسة الأساسية. الديانات في المجتمع اليوناني القديم. اعتقد اليونانيون القدماء بوجود عدة آلهة، وهي عبارة عن 12 آلهة رئيسية، لكل إله منهم مجاله الخاص وشخصيته التي تميزه عن غيره من الآلهة. وقد اشتملت الأساطير اليونانية القديمة على قصص تلك الآلهة، وتوضيح أصول كل إله حسب معتقداتهم، وتوضيح العلاقة بين تلك الآلهة مع البشر. وقد تم تحديد السمات الثابتة لكل إله من تلك الآلهة عن طريق الفن اليوناني الكلاسيكي. وقد كان الإغريق قديما يتوجهون إلى أماكن مخصصة للعبادة، سواء في الريف أو المدينة، لتقديم القرابين أو الهدايا للإله لطلب العون. فقد اعتقد الإغريق أن العلاقة التي تربط البشر مع الآلهة يجب أن تكون قائمة على التبادل، كما كانت ممارسة الشعائر الدينية القديمة تعتمد على الاحتفالات التي يرجع تاريخها إلى العصر البرونزي 3000 قبل الميلاد إلى 1050 قبل الميلاد. وقد كان يعتقد في الأساطير اليونانية القديمة أن معظم تلك الآلهة كانت تسكن جبل اليمبوس، وهو أعلى جبل في البر اليوناني الرئيسي. أبرز الأحداث في الحضارة اليونانية. مرت على الحضارة اليونانية العديد من الأحداث التي نمت عن ازدهار أحياناً وتدهور في أحيان أخرى، وسوف نسرد أهم وأبرز تلك الأحداث. حرب طروادا 1250 قبل الميلاد. بدايات الألعاب الأولمبية 776 قبل الميلاد. ظهور الطغاة اليونانيين 650 قبل الميلاد. سك العملة المعدنية 600 قبل الميلاد، حيث سك اليونانيون العملة المعدنية لتكون نظاماً معتمداً للدفع. وتم سك أول عملة معدنية في ليديا قبل عام 600 قبل الميلاد، والتي عرفت باسم الإلكتروم، وكانت عبارة عن خليط من الذهب والفضة. وبمرور الوقت أخذت باقي المدن بسك العملات، حتى أصبح لكل منها عملات معدنية خاصة بها. عصر بريكلس 445 حتى 429 قبل الميلاد. بريكلس هو أشهر حكام مدينة أثينا، حيث ازدهرت أثينا في عهده نظراً للإنجازات والإصلاحات التي تمت في عهده، مثل: أولاً، توفير فرص متكافئة لكل الفئات في الحصول على وظائف عامة. ثانياً، سمح للأطفال بالتعليم في المنازل حتى سن 7، ثم الذهاب إلى المدارس، حيث التربية البدنية والرياضيات والموسيقى. الحرب البيلوبونية الثانية بين أثينا وإسبارتا
431 قبل الميلاد. اندلعت الحرب بين كل من أثينا وإسبارتا، ثم انتشرت هذه الحرب لجميع المدن اليونانية الأخرى، وأظهرت الحرب تقنيات الإغريق الحربية المتميزة، والتي انتهت بتدمير الأسطول الأثيني واستلام أثينا في العام التالي. الطاعون الدبلي في أثينا 430 قبل الميلاد، وهو عبارة عن وباء أصاب مدينة أثينا ودمرها بالكامل، وقد توغل إلى أثينا عن طريق ميناء بيرايوس عبر المواد الغذائية، ثم وصل الطاعون إلى كامل منطقة البحر الأبيض المتوسط. كانت نتيجة هذا الوباء مأساوية، حيث أدى إلى وفاة الكثير من الناس، بعضهم ترك للتعفن في الشوارع، وبعضهم تم دفنهم أو حرقهم في مقابر جماعية. حكم الإسكندر الأكبر 336 قبل الميلاد. تولى الإسكندر الثالث لمقدونيا السلطة بعد وفاة والده فيليب الثاني، وقد عرف الإسكندر بقوته العسكرية والدبلوماسية، وكان له دور كبير في نشر الثقافة اليونانية واللغة والدين والفكر اليوناني في كل من الهند وآسيا الصغرى ومصر وبلاد ما بين النهرين. توفي الإسكندر الأكبر عن عمر يناهز 32 عاما إثر مرضه بالملاريا. غزو الرومان لبلاد اليونان 146 قبل الميلاد. خضعت شبه الجزيرة اليونانية عام 146 قبل الميلاد لحكم الرومان، وذلك بعد معركة كورنثوس، فقد استسلمت العديد من المدن اليونانية، وبقيت بعض المدن مستقلة جزئيا. وبعد انتهاء الحروب الأهلية عام 27 قبل الميلاد، شرع الرومان في إعادة تعمير وبناء المدن اليونانية التي تم تدميرها، واتخذت كورنث عاصمة للمقاطعة الجديدة. الآلهة عند الإغريق والأساطير اليونانية القديمة. قد تبدو أساطير اليونان عن الآلهة في غاية الغرابة، إلا أن هذه الأساطير تعكس صورة لطريقة تفكير اليونانيين القدماء فيما يدور حولهم. فقد اعتمد الإغريق قديما على هذه الأساطير كمحاولة منهم لتفسير الظواهر التي تحدث من حولهم، فنجد في هذه الأساطير ما يفسر ظاهرة ال6 أشهر، حيث أن طبيعة المناخ المتغيرة والتضاريس الصعبة والطبيعة الصخرية في اليونان قد أدت لندرة المحاصيل لمدة 6 أشهر من السنة، ثم تزدهر المحاصيل في ال6 أشهر الأخرى، والتي كانت ظاهرة غريبة وأثارت تفكر الإغريق والمزارعين في العصور القديمة، مما جعلهم يختلقون الأساطير لتفسير مثل تلك الظاهرة. فإذا نظرنا نظرة عميقة لتلك الأساطير وأدركنا إلى ماذا يرمز كل إله، سنجد أن الإغريق قديما قد استعملوا عقولهم للحد الذي جعلهم يحدثون الطبيعة والأرض والسماء والحب والقوة وكل معاني الكون كما لو كانت أشخاصا، ويتأملون قدرة هذه الأشياء الخارقة كما لو أنها قوة تفوق قوة البشر، ألا وهي قوة الآلهة. أولا، زيوس. اعتقد الإغريق أن زيوس هو ملك الآلهة، وأن باستطاعته التحكم بالمناخ. أطلق عليه هيسيود شاعر الإغريق القديم بجامع السحب وصانع الرعد، وتعد الصاعقة من أقوى أسلحته. وقد آمن الإغريق القدامى أنه عندما يصعق البرق الأرض فإن ذلك يشير إلى حضور زيوس. نشأة زيوس. كان الإغريق يعتقدون أن كرونوس هو ملك الجبابرة، يخشى كثيرا أن يقتل من قبل أحد أبنائه كما قتل أباه في السابق، فبدأ كرونوس بأكل أطفاله بعد ولادتهم من شدة قلقه من هذا الأمر، مما أثار الخوف الشديد لدى زوجته ريا. وبعد ولادة زيوس الابن السادس لكرونوس وريا، قامت ريا بخداع كرونوس، وقامت بإعطائه حجرا ليبتلعه بدلا من ابنه. ثم قامت ريا بتخبئة زيوس في كهف بعيد، حيث قام ماعز هناك بتربيته. وعندما كبر زيوس
طالب بأن يصبح حامل كأس كرونوس، حيث وضع جرعة فريدة في نبيذ أبيه جعلته يتقيأ جميع أبنائه الذين قام بابتلاعهم سابقا، بالإضافة إلى الحجر الذي قام بابتلاعه بدلا من زيوس. وحينها قاد زيوس إخوته وأخواته في معركة ضد كرونوس، وانتصروا على أبيهم، وأصبح زيوس بذلك ملك الآلهة. الألعاب الأولمبية. تعتبر الألعاب الأولمبية مهرجاناً أعد خصيصاً لزيوس، وقد كانت المسابقات الرياضية هي الجزء الأهم في ذلك الاحتفال، حيث كان الرجال من جميع أنحاء العالم اليوناني يتنافسون في رياضات مختلفة، ويعد الفائزون في المبارزات بمثابة الأبطال. ثانياً، هيرا هي زوجة زيوس وملكة الآلهة، وهي آلهة الزفاف والزواج، وقد كانت تغار كثيرا من العلاقات المتعددة لزوجها زيوس، حيث انتقمت بشكل فظيع من حبيباته، وأقرت بعدم شرعية أطفاله منهن. وقع زيوس بغرام امرأة من البشر تدعى الكامينيه، والتي أنجبت له طفلا يدعى هرقل أو هيركلز، مما أثار غيرة هيرا، فقامت هيرا بمنعه من أن يصبح ملكا، وذلك عن طريق تأجيل يوم ميلاده لكي تجعل من طفل امرأة أخرى ملكا بدلا منه، كما وضعت ثعابين في سرير هرقل، لكن هرقل نجا من ذلك بعد أن قام بخنق الثعابين، فقد كان هرقل يمتلك قوة خارقة منذ نعومة أظافره. مهرجان هيرايا. كان هذا الاحتفال مكرسا للآلهة هيرا، وكما كان الحال في الألعاب الأولمبية، فإن هذا الاحتفال كان يتخلله مسابقات رياضية، وتم عقده في أولمبيا، إلا أنه لم يسمح للتنافس فيه إلا للنساء فقط. ثالثا، أثينا هي آلهة الحرب والحكمة والدهاء، بالإضافة لأنها آلهة صناعة الأوعية وأعمال الصوف. كانت أثينا مرتبطة بالمدينة، حيث تضمنت كل قرية تقريبا في اليونان معبدا مخصصا للآلهة أثينا، وقد اخترعت المركبات واللجام، وقامت ببناء أول سفينة، وتعتبر شجرة الزيتون مقدسة بالنسبة لها، لأنه يعتقد أنها هدية أثينا للمدينة. تزوج زيوس من ميتس إله الحكمة فأنجبها أثينا، وقيل لزيوس قبل ميلاد أثينا إن أي طفل يولد من ميتس سوف يكون أكثر قوة من أبيه، مما أثار خوف زيوس الذي قرر أن يبتلع ميتس قبل أن تلد أثينا. لكن بعد حين بدأ زيوس يصاب بوجع شديد في الرأس، وقد اشتد الألم كثيرا، مما اضطر زيوس أن يطلب من هيفايستوس أن يفتح رأسه ليرى ما الخطب. وحين قام هيفايستوس بذلك، خرجت أثينا من جمجمة زيوس كبيرة وجاهزة للمعركة. مهرجان الباناثينايا، عموم أثينا. يعتبر هذا المهرجان كبيرا، حيث يعقد في مدينة أثينا تكريما للآلهة أثينا، ويضمن جميع فئات المجتمع الإغريقي، رجالا ونساء، مواطنين، عبيد، حتى الأجانب الذين يعيشون في أثينا. يتألف الاحتفال من مسابقات وموكب كبير لتقديم رداء جديد لتمثال أثينا التاريخي على هضبة الأكروبوليس. رابعا، أبولو هو إله الشمس والحقيقة والشعر والرقص والموسيقى والشفاء، وقد وضع الشعراء أنفسهم تحت حمايته. كان أبولو يسخر كثيرا من إيروس إله الحب، وكنوع من العقاب رمى إيروس أبولو بإحدى سهامه الذهبية، مما جعل أبولو يغرق في حب الحورية دافني، إحدى آلهات الطبيعة. ولسوء حظ أبولو قام إيروس أيضا برماية دافني بسهم معاكس، مما جعلها ترفض أبولو. واستمر أبولو في ملاحقة دافني التي كانت تحاول الهرب منه دائما، مما جعلها تطلب مساعدة أبيها إله النهر. وبعد أن كان أبولو على وشك الإمساك بها، قام والدها بتحويلها إلى شجرة غار،
مما حطم قلب أبولو، وحتى بعد تحول دافني إلى شجرة كانت ترتعد من لمسة أبولو لها. الألعاب البيثيادية. كانت هذه الألعاب تعقد في ديلفي، وعلى عكس باقي المهرجانات الرياضية كالأولمبياد والهيرايا، فقد كانت تتضمن مسابقات في الشعر والموسيقى، وكان يتم تتويج الأبطال بأكاليل مصنوعة من أوراق الغار، والتي كانت مقدسة بالنسبة لأبولو. خامساً، ديمتر هي إله الزراعة والخصوبة عند الإغريق، وقد كانت آلهة مهمة بالنسبة للمزارعين والنساء، كما كانت أيضاً مرتبطة بعالم الرذيلة السفلي، عالم الأموات أو الجحيم. في أحد الأيام حين كانت بيرسيفون ابنة ديمتر تجمع الأزهار، قام هايدز إله عالم الرذيلة السفلي الجحيم بأسرها، حيث لم يعلم أحد أين رحلت أو ماذا حل بها، ومن ثم مرضت ديمتر لشدة قلقها وحزنها على ابنتها، وقررت أن تسأل هيليوس إله الشمس عما حصل. وحينما علمت أن هايدز أسر ابنتها، غضبت ديمتر كثيرا، وجعلت جميع المحاصيل والنباتات تذبل وتموت لعدة سنوات، ونتيجة لذلك اجتاحت الأرض مجاعة كبيرة، فأمر زيوس هايدز أن يقوم بتحرير بيرسفون، ففرحت بيرسفون كثيرا، لكن هايدز قام بخداعها لتأكل بذور الرمان قبل أن تغادر العالم السفلي، حيث أنه علم أنها في حال أكلت أي شيء من عالم الأموات سوف تتحتم عليها العودة إليه لمدة معينة سنوياً. فرحت ديمتر كثيراً لعودة ابنتها إليها، وبالرغم من ذلك كان على بيرسفون العودة إلى هايدز، مما أحزن ديمتر مجدداً. ولهذا السبب نجد في فترة معينة من كل سنة تتوقف المحاصيل والنباتات عن النمو، وهي الفترة التي تغيب فيها بيرسفون عن والدتها، وهي تقريبا 6 أشهر، وحين تعود بيرسفون إلى الأرض تنبض الأرض بالحياة من جديد. مهرجان الثيسموفوريا. كان هذا المهرجان مخصصا للنساء فقط، واللاتي كن مكرسات لديمتر، حيث كانت النساء تضحين بالخنازير لأجل الآلهة ديمتر، وفي اليوم الثاني كن يصمن عن الطعام، أما في اليوم الأخير فيتم تحضير مأدبة كبيرة. سادساً، بوسيدون هو إله البحر والخيل، وهو أخ لزيوس. كان بوسيدون معروفاً بطبعه الحاد، وكان يهابه الكثير نظراً لقدرته على إحداث الأعاصير، كما اعتقد الإغريق بأنه كان قادراً على جعل المياه العذبة تتدفق صعوداً من الأرض. لم يسامح بوسيدون أوديسيوس البطل الإغريقي لأنه تسبب بالعمى لابنه بوليفيموس العملاق. تاه أوديسيوس لعدة سنوات في البحر، وحين كان في طريق عودته إلى موطنه ولد بوسيدون إعصاراً هائلاً، مما جعل الأمواج ترتطم بسفينة أوديسيوس، الأمر الذي كان سيؤدي إلى مقتله لولا أن الآلهة أثينا قد تدخلت لمساعدته. كان البحارة والصيادين يقومون بتقديم القرابين لبيوسيدون، أملاً منهم أنه في حال أسعد الإله فسوف يباركهم ببحار هادئة. الألعاب البرزخية كانت تخص الإله بوسيدون، حيث كانت تعقد هذه الألعاب كل سنتين في حرم الإله في إسميا، وتعتبر الألعاب البرزخية هي ثاني أهم ألعاب رياضية في اليونان بعد الألعاب الأولمبية. سابعاً، أفروديت هي إله الحب والجمال عند الإغريق، وهي زوجة هيفايستوس، إلا أنه كانت واقعة في غرام الإله آريس. شعرت إيريس إله النزاع بالإهانة حين لم يتم دعوتها لزفاف بيلوس وثيتيس، وانتقاما لذلك قامت برمي تفاحة ذهبية بنقوش تقول إلى الأعدل، علما منها أن ذلك سيحدث جدلا بين الإلهات الأخريات. وطلبت كل من أفروديت وهيرا وأثينا من زيوس
أن يقرر لمن منهن تنتمي التفاحة، لكن زيوس لم يرد أن يسبب مشاكل أخرى، لأنه باختياره لإحداهن سيجلب على نفسه امتعاض الأخرتين. وبدلا من ذلك قرر زيوس أن يعطي مهمة الاختيار لبارس الإله الخالد، وقطعت كل واحدة منهن وعدا للإله بارس بشتى الهدايا في حال قام باختيارها. وكانت إحدى الهدايا التي عرضتها أفروديت هي هيلين، التي تعد أجمل امرأة في العالم، وهي زوجة مينيلوس الإسبارتي. وقامت أفروديت بجعل هيلين تقع في حب بارس، ثم هربت معه بعيدا، فقام مينيلوس بجمع حلفائه في اليونان للقبض على زوجته هيلين، واستمرت تلك الحرب لمدة 10 سنوات. مهرجان أدونيا. يعتبر مهرجان أدونيا مهرجانا مخصصا للنساء فقط، وذلك تخليدا لذكرى موت أدونيس حبيب أفروديت. أثناء الاحتفال تغني النساء أغانٍ حزينة تعيد تمثيل جنازة أدونيس، كما تقمن بزراعة الحدائق على سطح المنازل. ثامناً، هيرمز هو إله السفر والأعمال والأثقال والقياسات والرياضات. كان هيرمز هو رسول الآلهة والمرشد لأرواح الموتى في عالم الأموات، كما كان راعي الرعاة والسارقين والمهلكين والرسل، حيث تقوم عصاه بجعل الرجال ينامون على الفور. في يوم مولده سرق هيرمز الماشية الخاصة بأبولو وقام بتخبئتها، وحين جاء أبولو لاسترداد ماشيته عاد هيرمز إلى فراشه مدعيا أنه مجرد طفل بريء، مما أثار غضب أبولو الذي اشتكى إلى زيوس عن كيفية معاملته، لكن زيوس رأى الحادثة مضحكة للغاية. يوم القدر. في يوم ميلاد أنثيستيريا يوم القدور، حيث كان يتم تقديم وجبات لهرمز من العالم السفلي نيابة عن الأموات. وفي هذا اليوم كانت أرواح الموتى تحوم حول الأرض، مما جعل الناس يقومون بتلطيخ مداخل الأبواب بمادة الزفت، وهي عبارة عن مادة سوداء بمثابة القار لمنع الأشباح من الدخول إلى المنازل. وفي نهاية اليوم كان أهالي المنازل يخرجون ويدورون حول منازلهم قائلين: اخرجي يا عفاريت، لقد انتهت أنثيستيريا. تاسعاً، أرتمس هي إله الصيد والرماية والولادة، كما كانت أيضاً إله الحيوانات البرية، ولذلك كان يتم تصويرها وهي تعيش في الضواحي. كما كان بإمكانها أن ترسل الأوبئة والبلاء أو الموت المفاجئ لمن هم فانين، كما كان باستطاعة أرتمس شفاءهم أيضاً، وهي الأخت التوأم للإله أبولو. كان هناك صياداً يدعى أكتيون، وحينما كان في أحد الأيام يجول في الأدغال صادف الآلهة أرتمس وحورها أثناء استحمامهن، فغضبت الآلهة أرتمس لأن رجلاً قد رآها عارية، وانتقاماً لذلك قامت بتحويل أكتيون إلى أيل، ومن ثم فإن كلابه الخاصة بالصيد لم تستطع التعرف عليه بهيئته الجديدة، فقامت باصطياده وقتله. مهرجان برورونيا. يتم الاحتفال بهذا المهرجان كل سنة في برورون بالقرب من أثينا، ويتميز هذا المهرجان عن غيره من المهرجانات أنه كان يتضمن فتيات صغيرات عمرهن بين 5 و10 سنوات، حيث كانت الفتيات الصغار ترتدين زي الدببة لإشباع وتهدئة الآلهة أرتمس. عاشراً، آريس هو إله الحرب، وعلى عكس أثينا لم يكن بارعاً في المعركة، حيث لم يكن آريس إلهاً ذو شعبية لدى الإغريق. توجد في الإلياذة قصيدة غريبة عن نهاية الحرب التروجانية بين طروادة وعدد من البلدان اليونانية، حيث اشتكى زيوس من كون آريس أكثر إلهاً مكروها بين جميع أولاده. على الرغم من أن أفروديت كانت متزوجة من هيفاستوس
إلا أن آرس وأفروديت كانا يحبان بعضهما، وحين علم هيفايستوس بعلاقتهما قرر أن ينتقم، فبدأ بصنع شبكة معدنية فائقة الجودة للدرجة التي جعلتها كادت أن تكون غير مرئية، وعلقها على فراش أفروديت. وفي زيارة آرس التالية لأفروديت في غرفتها، قام زوجها هيفايستوس بتحرير الشبكة، مما جعل آرس وأفروديت يعلقان في الشبكة داخل الفراش، ثم جاء جميع الآلهة الآخرون ليسخروا منهما. الأضاحي قبل المعارك. كانت هناك مهرجانات قليلة جدا مخصصة لآرس، إلا أن المحاربين قد اعتادوا على تقديم الأضاحي لآرس قبل المعركة كتقليد شائع. 11. هيفايستوس هو إله النار والبراكين والحرفيين والحدادين. كان هيفايستوس ضعيفا، مما أدى إلى طرده في النهاية من جبال أوليمبوس، وكان متزوجا من الآلهة أفروديت، وهو والد إيريكثوس الملك الأسطوري لأثينا. كانت الآلهة هيرا والدة هيفايستوس تهلع من عيوبه، فقامت بطرده من جبل أوليمبوس باشمئزاز، ومن ثم قامت حورية البحر ثيتس بالاعتناء بالطفل الإله. ثم اكتشف هيفايستوس بعد حين أنه يمتلك موهبة عظيمة، حيث يتجلى في صناعة الأشياء الجميلة والمفيدة، وذاع الخبر حول كونه حدادا ماهرا. وحين علمت هيرا بالأمر رحبت بعودته إلى جبل أوليمبوس من جديد، وتم استدعاؤه عدة مرات ليقوم بصنع دروع للأبطال مثل أخيل وهرقل. مهرجان شاليكا وهيفايستيا هو عبارة عن مهرجان مخصص لعمال البرونز، وبما أن راعيهم هو هيفايستيوس فكان يتم تكريمه كإله في المهرجان. أما الهيفايستيا فكان عبارة عن مهرجان مخصص لهيفايستوس، ويعد سباق الشعلة أحد أهم ميزات هذا المهرجان، فقد أصبح ذلك السباق مطروقا في كثير من المهرجانات، إلا أنه كان وثيقا بهيفايستوس على وجه الخصوص، وذلك لأنه يرتبط بالنار. 12. ديونيسوس هو إله المرح والروح المعنوية العالية والمشاعر القوية والنبيذ، كما كان أيضا مرتبطا بالدراما والمسرح. قامت مجموعة من القراصنة بالقبض على ديونيسوس حينما كان ثملا لشربه النبيذ، وعندما أفاق ديونيسوس وجد نفسه بعيدا في البحار، وحاول إقناعهم بأنه إله، لكنهم سخروا واستهزأوا به كثيرا. لكن واحدا من القراصنة صدق ديونيسوس، وترجى الآخرين لكي يحرروه، إلا أنهم رفضوا أن يستمعوا إليه. وهنا فقد ديونيسوس أعصابه، وملأ القارب بالنبيذ، فأصابت أغصان الكرم صار القارب، ودمرت الأشرعة، مما أثار الرعب في نفوس القراصنة، فألقوا بأنفسهم في البحر. فقام ديونيسوس بتحويلهم جميعا إلى دلافين، فيما عدا القرصان الذي صدق كلامه. مهرجان ديونيزا وأنثستيريا. كان مهرجان ديونيزا يعقد سنويا في أثينا، وكانت مسابقة المسرح هي ميزته الأساسية، حيث كان يتم عرض العديد من المسرحيات لمختلف الكتاب، ثم يتم اختيار الفائز في نهاية المهرجان. أما مهرجان أنثستيريا فقد كان يعقد على شرف الإله ديونيسوس عند فتح جرر النبيذ السنوية الجديدة، وخلال هذا الاحتفال كان الأطفال بعمر 3 سنوات يتذوقون النبيذ لأول مرة في حياتهم. شكرا لمتابعتكم، وإلى اللقاء.